cette formation qui concerne une explication pour SPIA de l'animateur HSE. La formation vous intéresse pour savoir comment remplir la fiche technique ou bien la SPIA, plan d'action pour la sécurité, que vous savez déjà que l'animateur HSE doit remplir ce fichier chaque jour. Il doit savoir comment le remplir d'une part, et d'autre part il doit savoir comment l'utiliser dans le travail. L'objectif général, c'est de protéger le personnel et aussi de protéger les moyens de l'entreprise. غنحاولوا ان شاء الله في هذا الفيديو غنتعلموا كيفاش كنعمروا الفيش تكنيك ديال اتش اس او اللي هو سبيا. كنا درنا دو فيديو من قبل، واحد ديال بيرمي دو فو، واحد كنا درنا ديال سبيانيت، ويبقاونا تاع لو فو، غيبقى لنا بزاف ديال سبيا كاينين. غنحاول ان شاء الله في كل فيديو نشوفوا سبيا، نشوفوا كيفاش كتعمر، شنو هما المعلومات اللي خصهم يديروا فيها، ونحاولوا ندويو حتى على الاستعمالات ديالهم. دونك كيف كتشوفوا هنا هاد سبيا كونسيرن لا سوسيتي دو لو سي بي، لو فيشي فيه ان فوسفات. il oblige les animateurs de le remplir chaque jour، خصهم يعمروها كل نهار ويرجعوها لو ريسبونسابل اش اس او، هو غيتكفل باش يكمل الكتاب الفوري. Donc l'annexe HSE, exigence d'hygiène et de sécurité d'environnement, la HSE pour les contractants. Les contractants, ça veut dire المتعاقدين في عملية ديال البناء ولا ديك العملية اللي كاين ديك الخدمة. دونك هنا كتلقى النيميرو ديالها le 27 فيرسيون V0 دات ديميسيون 19 2015 ولا باج، يعني ديما خص يكون عندي لا دات لأن هادشي فاريابل. يعني كل نهار بتخصني سبي تقريبا ولا على حساب ديال الطرافاي. هنا كنلقى لا فورمولير numéro 1. هنا c'est un plan d'action pour la sécurité SPIA. هنا كنلقى le référence projet. Donc كل projet il vient à partir d'un marché، وكل marché عنده واحد référence، واحد لا نيميرو أولى. هنا كنلقى عندي l'espace que je dois remplir le nom de la société، خصني نعمر السمية ديال الشركة. هنا كنلقى عندي لا دات، دونك لا دات ديالي. ابخي كنعمل هنا لا دات، دونك لا دات اللي غنعمر فيها الاس ديالي. هنا لاكتيفيتي بين البروجي، بحال مثلا في لاكتيفيتي ممكن تكون عندي تيراسمون، يعني غندير اعمال ديال الحفير، ولا يكون عندي كروزوف، يكون عندي مثلا طرافو دو فونداسيون، طرافو داسينيسمون، يكون عندي طرافو ديال البيتوناج ديال ليفوار. دونك شنو هو نوع العمل اللي انت غدير ديك النهار، دونك جينيرالمون ou bien sous l'activité. عندنا كنلقى لو زون طرافاي، دونك انا فين خدام، هذا تري امبورطون. عندك فين خدام، مثلا عندي طرافو مثلا غيدير في لاكاف، ماشي طرافو غيدير في التراسمون، ماشي طرافو غيدير شي حاجه عاليه. دونك خصني نحدد لا زون طرافاي، يعني انا فين خدام. الا جيت هنا كنلقى عندنا هنا واحد 4 ديال الكولون، كولون الاول، كولون الثاني، كولون الثالث، كولون الرابع. في لا بروميير كولون تيقول لي ليطاب دو لاكتيفيتي، يعني شنو هما المراحل ديال الحاجه غدير. مثلا في لاكتيفيتي انت اللي غدير التيراسمون، يعني انت غدير الحفير، تري بيان. غادي نجي غيقول لي كو فيجو فير، اشنو بغيت ندير. مثلا بغيت ندير ديكاباج ديال لا زون مثلا، وبغيت ندير لي فوي بور سوميل، وبغيت ندير لي فوي دو لونغرين. يعني انت في ديك الطاب تاع التيراسمون عندك شنو بغيتي دير فيها. مثلا ممكن يكون عندي ديبغو السياج، يعني ممكن ندير لي شجر ديبغو السياج. يقدر يكون عندي مثلا لي فوي بور سوميل، فوي بور لونغرين، بور شيناج. دونك شنو انت شنو باغي دير، ماشي شنو باغي دير، شنو هما المراحل اللي غدير باش دير لاكتيفيتي اللي كتبتي ليها. دونك هنا عندنا لي دونجي. شنو هو الخطر؟ انت مثلا قلت لي التراسمون، دونك انت كوم انيماتور حاول تفكر اشنو هما الاخطار اللي غتعلق بالناس ملي يكون خدام في التراسمون. عندي مثلا تراسمون يقدر يكون عندي لو ريسك ديال لي بولمون دو تيران، ديك تردم عليهم. يقدر يكون عندي لو ريسك ديال لو شيت، اللي كانوا مثلا الناس خدامين في الفويل داخل طيح عليهم شي حاجه. تحاول انت تفكر، لان كيف قلت لكم ديما في الفيديو بان لوبجيكتيف ديال الانيماتور HSE دوا خص يكون كيعرف يحدد اخطار، وكل خطر ولا كيعرف يتوقع الاخطار، وكل خطر كيحاول يتوقع الحلول ديالو. دونك je dois remplir ici les sous-tâches ou bien
les sautages de l'activité. C'est je peux créer ici la tâche récapitulative. Ici je dois remplir les sautages de la tâche récapitulative. Et ici je dois inscrire les dangers ou bien les points de risque concernant l'activité. Et après, ici, je dois faire les préventions. Les préventions, oui. Ou bien les solutions. Ou bien l'élimination de dangers. Je vais éviter le risque. Ou bien je réponds à la question, que dois-je faire pour éviter d'être blessé? Maintenant, j'oblige les ouvriers pour mettre les casques. J'oblige les ouvriers pour mettre les gants, les chaussures, les limites, les ornets. Je fais une sensibilisation. J'interdis de travailler sans information ou bien sans autorisation. انت تحاول تلقى حلول اللي غتمنع بها الخطر وبراتيكمون هذا هو ليجيان. حيت ملي كتحاول تمنع الخطر هذا غادي ندخلو في ليجيان. وملي كتبغي دير كاسك باش الا طاحت عليك ما يبقى لك والو. هذا هو لا سيكوريتي. دونك بالنسبه للناس ما كيعرفوش الفرق بين ليجيان ولا سيكوريتي هو هذا. هنا لا ديرنيير كولون سي لو موين سيكوريتي. شنو غيديروا comme moyen de sécurité? Ou bien je dois répondre avec la question de quel équipement ressource ai-je besoin pour me protéger? Les casques, les gants, les chaussures, les ornets, formation. Donc je normal les équipements. Je normal الأدوات اللي غتستعملها باش تمنع الريسك. كيبقى عندنا هنا les intervenants ou bien liste des intervenants. شنو هما les intervenants؟ les intervenants هما المتداخلين في عملية البناء. donc ce sont les intervenants dans l'acte de construire. يقدر يكون عندي لو بيرو دارشي، يكون عندي بيرو دو كونترول، يكون عندي لابراتوار، يكون عندي طبقة بزاف. ولكن هنا هنا ما كيهمنيش هادو بزاف. كاين الناس اللي كاينين في لاشونتي واللي انا مسؤول عليهم. دونك غيكون عندنا مثلا سوسيتي ديال كارلاج، ديال جليج، سوسيتي ديال كروزور، سوسيتي ديال terrassement. Donc je dois inscrire ici les noms de sociétés que je dois le protéger. Aussi visa. Donc le responsable doit signifier que il a compris les points risques que j'ai validés. هنا هاد الانستركسيون هادي دابا ولات كدار كاع في السبيا اللي ولا دابا كيشرحوا بها كيفاش تستعمل السبيا. دونك تيقول لي في لا بريمير كولون la première colonne, dans la colonne étape de l'activité, analyser et découper l'activité à effectuer en plusieurs étapes et aux tâches individuelles. Pour la colonne numéro 2, dans la colonne danger, identifier, établir la liste de tous les dangers potentiels liés à chaque tâche. Et la colonne numéro 3, dans la colonne élimination des dangers, indiquer les mesures préventives que vous allez prendre pour éviter tout accident. Et pour la colonne numéro 3, dans la colonne moyen sécurité, établir la liste des équipements ou de ressources que vous devrez utiliser. Pour la colonne numéro 5, faire lire et signer chaque membre de l'équipe participant à l'activité dans l'espace privé à cet effet. Et dernièrement, c'est l'instruction numéro 6, revoir et mettre à jour ce SPIA avant de commencer tout travail similaire. ديما خصني نديرها chaque jour pour que être à jour. SPIA نورمالمون غادي يعمر الاتش اس او. بزاف كيجي هاد الكيستيون عندي واش ضروري خص انيماتور اتش اس او كي دو رومبلير SPIA. لا ريبونس سي وي. نورمالمون l'animateur HSE qui doit remplir la fiche technique ou bien qui doit remplir la formule concernant le plan d'action pour la sécurité SPIA. السؤال الثاني داك واش كاين داك اللي كيجي عندي بزاف في الواتساب ولا في اليوتيوب هو داك واش كاين واش il y a une seule formule pour SPIA. Est-ce qu'il y a une seule formule pour SPIA? La réponse est non. Il y a beaucoup de types de SPIA concernant la société, concernant la nature de travail. Donc il y a des terrassements, mais il y a des خدام في usine dans une usine de pétrole. Donc suivant la tâche, suivant l'activité, suivant l'entreprise, il y a beaucoup de critères qui entrent dans la formule de la SPIA. واش SPIA خصها تكون عجور؟ لا ريبونس سي ديما خصها تكون عجور وديما خصني نتعامل معها هكا انني نعمرها كل نهار.
كنحاول نفكر لي كيستيون اللي كيجوني بزاف باش نتعلم الفائده. كيبقى المهم داك الا جاوني كيستيون كنحاول نبارطاجيهم معكم باش هكا داك واش يستافد. تيبقى السؤال الاخر واش باقي الانسكريبسيون. وي ديك الناس اللي انتريسي بلا فورماسيون يقدروا يديروا معنا الانسكريبسيون ديال الانسكريبسيون كيتبعوا معنا لا فورماسيون بار يوتيوب ويتوصلوا لاتيساسيون دو فورماسيون غتجي عندهم حتى المدينه فيهم بار بوست. الناس اللي بغاو معلومات اكثر ممكن يتعاملوا معنا بواتساب، كاين النمره ولا ديك بار ايميل stmazot@gmail.com غنحطو في اللين. ديك الانسكريبسيون اللي تري فاسيل، ممكن غير فوتوكوبي لا كارت وفوتو، ممكن تصورهم غير بتليفون كتلوح ليا بار ايميل. لي فري دانسكريبسيون راه ناقصين بزاف، راه غير بريسك كتخلص غير لي فري ديال transmission مع l'école هكا. Donc l'objectif c'est de partager la formation et pour vous offrir l'occasion de travailler dans les milieux de l'HSE. الناس اللي قراب جات مراكش ولا اللي في المغرب راه يقدروا كيجيو للسونطار ويقراو معنا كيف كنتعامل مع كاع الناس اللي كاينين في مراكش ولا في المغرب. الناس اللي هما بعاد راه كيقدروا يتبعوا لا فورماسيون غير بار يوتيوب ولا بار ايميل، وهي داك توصلوا بالكور كنحلوا معاهم لي زيرسيس ابخي كنصيفطوا ليهم لو ديبلوم ديال لاتيساسيون حتى لندنا فيهم. الا كان دي كيسيون بارطاجيو معنا، راكم حاولوا تبارطاجيو حتى الفيديو، مازال لا الشين باقا ما وصلاتش لوبجيكتيف ديالها. حاولوا تبارطاجيو الفيديو، حاولوا ديروا جيم، حاولوا تابونوا ما كنتوش باقي ابوني. اللي كتعرفوا كصحابكم اللي كانتيريسيو بلو دومين ولا لي فورماسيون اللي كنديرو، عافاكم حاولوا تقنعوهم باش يتابوناو معنا في لاشين. ميرسي لكاع الناس اللي كيتواصلوا معايا، سواء اللي كيشكروا ديك لي فور اللي كنديرو، سواء اللي عندهم دي رومارك هكا كيفيدوني بلي خاص دير هادي ولا خاص دير هادي ولا. Je remercie tous les personnes qui m'ont contacté, soit par des remarques, soit par des questions, soit par des efforts ou bien des remerciements. Merci.